قدرة ربي من قدام احسن ان شاء الله. 0-0 في terrain كيما هكا équipe باهيه، معناتها résultat positif. كما قلت انت، مازال شوط في تونس، لازمنا نكونوا حاضرين قدام جمهورنا اللي ان شاء الله يكون حاضر في match ال retour. بقدرة ربي l'Espérance عندها رجال وترشحوا ال finale ان شاء الله، عاقدين عزم باش نهديو ال titre هذا سي حمدي ان شاء الله. خلينا نقولوا يظل malgré التعب و malgré كل شيء، كل شيء هون في جرة l'Espérance. bien sûr، والله كل تهريسك كل، صدقني. bon، الله يوريها حتى حد، معناتها الوجع كل شيء هون خاطر l'Espérance. الولاد كل يوم كانوا رجال، كنا في المستوى، ومازال شوط ثاني في تونس، ان شاء الله نكملوا. يظل malgré ال terrain مزيان، وليد، malgré ال terrain مزيان وكل شيء ونظيف و par rapport على 2010 تحسن برشا terrain، mais quand même الساقين تهريت ومشيت. كنت تحكي على مطر حمامه apparemment في ساقيك وفي ساقيك. كلنا ولا كلنا خويا، tardon معروف، وزيد سخانه، معناتها ما عندكش فكره، معناتها تقول يمشي على النار عكاشه. والله بالرسمي كل les conditions راهم صعاب ياسر، اما خويا فما رجال في l'Espérance، الحمد لله. انا je suis fier معناتها باصحابي وبروحي، والحمد لله معناتها عندنا جمعية واقفة على ساقيها، وان شاء الله مازال تو ما لازمناش نفرحوا برشا، خاطر ال retour باش تلعب، معناتها باش يكون ماتش صعيب برشا، اصعب من هذايا، وان شاء الله يا ربي نكملوا ونترشحوا finale ان شاء الله. Merci beaucoup يا الولاد. Merci beaucoup.